السلام عليكم. أهلا بكم ومرحبا في فيديو مخصص للدرس ديال لو بيلون. دونك البيلون سي كوا en fait راه واحد طابلو اللي كيبريزونطي لنا لا سيتوياسيون فينانسيير ديال اون انتربريز، كيشرح لنا الحالة المالية ديال واحد الشركة. دونك هاد لو بيلون تينقسم لينا لجوج ديال الاجزاء. دونك كاين واحد لابارتي اللي كنسميوها لو باسيف. دونك لو باسيف هي لي ريسورس اولا المصدر ديال الاموال اللي كنجيبو لارجون باش كنكرييو هاد الشركه وباش كنشريو الاصول ديالها، يعني مثلا لي زيموبيليزاسيون، لو ستوك، الفلوس اللي كنحطو في لا بنك ايتترا. دونك هاد لي ريسورس كيكونوا فيهم عده طرق. دونك الكابيتال اولا راس المال هما الفلوس اللي كيجيبوا لي زاسوسيي، يعني دوك المؤسسين ديال الشركه كيجيبوا سكون ابل لو كابيتال. الفلوس اللي كيجيبوا دوك لي زاسوسيي كيتسمى لو كابيتال. لو هاد الكابيتال الا ما كانش سوفيزون باش نكرييو الشركه كنقدروا نمشيو ناخذوا لومبران. لومبران هو واحد ستان كريدي ا لون تيرم اللي كناخذوه من عند لا بنك. دونك لا بنك تتسلفنا واحد لو كريدي ا لون تيرم تنسميوه لومبران. ا لون تيرم سا فو كو هاد الكريدي راه فايت العام، كنرجعوه على واحد المده اللي سوبيريور ا لاني، فايتها العام كنرجعوا على 5 سنين، كنرجعوا على 10 سنين ايتترا. دونك كاين دوطر بارتنير د لونتربريز اللي كيسلفوا هما لي فورنيسور. شكون هو الفورنيسور؟ هو الممول، يعني هو ديك الشركه اللي كتعطي لونتربريز ديالنا السلعه لا مارشانديز او المواد الاوليه، داكوغ، وكتقدر تعطينا واحد الكريدي. كيفاش هاد الكريدي؟ يعني كنعطيك السلعه وما كتخلصنيش في البلاصه. دونك الشركه ما كتخلصش الفورنيسور في البلاصه، مي كتعطي الفورنيسور كيعطيها واحد المهله عاد باش كتخلص. داكشي علاش كنديروها حتى هي بارمي لي شوز. دونك aussi parmi les éléments ديال le passif, une autre ressource كاينه toujours la banque، ولكن تلاحظوا معايا ان لا بنك ندويو عليه هنا وكنعاودو ندويو عليه هنا. غير الفرق ما بين لي دو بارتي سي كو هنا واحد الكريدي اللي هو قل من العام كيتسماو لي كريدي دو تريزوروري. لي كريدي دو تريزوروري. دونك لا بنك تتسلفني فلوس، غير هو هاد المره كتسلفني خاصني نرجعو ليها قل من العام، داكوغ. يعني خاصني نرجعو ليها مثلا في لو موا بروشان، فين ما ندخل الفلوس غادي نعاود نعطيها اون بارتي ديال الفلوس، داكوغ. دونك فين ما كيخلصني مثلا كليون كنقدر نخلص لا بنك سور بلاص، داكوغ. دونك هذا كيتسمى لو كريدي دو تريزوروري. تري بيان. اون كونتر بارتي شنو غادي نديرو بهاد لارجون؟ حنا جمعنا لارجون، جا راس الاموال من عند لي زاسوسيي، تسلفنا مثلا اون بارتي، سلفونا لي فورنيسور، تسلفنا من عند لا بنك في واحد الكريدي اللي هو انفيريور على لاني انسي دو سويت. دونك شنو غادي نديرو بهاد الفلوس؟ جينيرالمون تنشريو بهم الاصول. دونك غادي ملي كنشريو الاصول دونك كيسكون فو فير؟ راه حنا تنديرو لاكتيف ديال لونتربريز. دونك هادو سكون ابل en fait les emplois. يعني autrement dit اشنو كنديرو بهاد لارجون؟ هاد لارجون كنا كوليكتي au niveau ديال لو باسيف اشنو غادي نديرو بها هنا؟ دونك هاد لاكتيف كيوضح لينا اشنو غادي نديرو بهاد الفلوس. مثلا جو با مو انا باغ اكزومبل مثلا غادي نشري ان لوكال، غادي نشري مثلا ماتيريال de transport pour les besoins de l'activité de l'entreprise. غادي نشريو دي ستوك، داكوغ. مثلا شطتينا الفلوس on va la mettre
au niveau de la banque نحطها في le compte bancaire ديالنا etc. donc très bien حنا شفنا شنو هو l'actif. donc لاحظوا معايا s'il vous plaît القاعده ولا لا ريغل اللي كتريجي لينا لو بيلان باش ان يكون عندي واحد لو بيلان اللي هو équilibré. عندنا واحد لا ريغل très importante. شنو هي هاد لا ريغل؟ c'est que le total actif خاصو يكون كيساوي le total passif. d'accord. donc إلا كانت واضحة لا نوسيون